فين؟ هي داخله على وتر اكيلس. لا لا يا رامز استاذ رامز استاذ رامز بس استاذ رامز والنبي يا رامز يا سافل يا قليل الادب يا رامز والمصحف في رمز ده مهزار ما ينفعش الكابوريات تنزل من غير ولفها بس بس يا رامز يا رامز يا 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 رامز بس بس يا رامز استاذ رامز يا بس يا استاذ رامز طلعني والنبي بص يلا يا ابو التجهيلة يا جماعة لا بصوا بقى يا رامز احنا بنشوف الكابوريا لما تنخض على الفريسة هتعض بتمشي براحة علشان ما تحسسوش ان في اي خطر داخل على رجليه داخل على الصبع الكبير لا داخل على الصبع الكبير يا رامز يا رامز بص انا رجلي مكشوفة مكشوفة يعني ايه والمصحف هتعض يا رامز فين ايه ده يا رامز والنبي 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 انا اسف انا اسف قسما بالله استاذ رامز استاذ رامز اقسم بالله ايوه كده تعجبني والنبي بس والنبي حبيبي حمدي والنبي انت ازاي يا رامز ازاي put him down لا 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 اقفل دي بس والنبي يا رامز بس بتخاف الحيوانات حمدي؟ لا ما بخاف طب تمارا هتقول عليك ايه؟ معلش لما تكبر هقول لها ان عمو رامز مجنون هتقول لها عمو رامز مجنون؟ الله يا هتقول لها عمو رامز مجنون لا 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 انا اسف انت لسه ما شفتش جنان حمدي لا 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 قسما بالله قسما بالله انا لسه اكتر من كده هنخسر بعض اظبط يالا حمدي اظبط طب هقول لك حاجه هقول لك حاجه بدنا وانت حمل والله العظيم بحبك بتحبني واقسم بالله بجد يا حمدي لا وتعبي لا لا عندي فوبيا من التعابين لا هو مين قال اللي عندي فوبيا في حد بيحب التعابين انا بحبها لا لا يا رامز يعني انا مش بني ادم يا عم لا يا رامز لا قسما بالله لا رامز خليه في العلبه خليه في العلبه يا جماعه هو ايه اللي خليه في العلبه التعب خليه في العلبه عيب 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 والمصحف لا لا يا رامز لا لا بيطلع والمصحف يا رامز يا رامز لا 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 رامز يا رامز استاذ يلا يا عمي يا اخي استغفر الله العظيم لا دي قله ادب قله ادب لا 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 يا لا يا رامز اسمح بيا يا رامز اسحبها اسحبها خلاص اسحبها ايوه كده ايوه كده يا حمدي لا يا حمدي يا اخي ليه كده بقى ايه يا حمدي مالك